سلام اخواتاتي، كي راكم، كي راهم العزاز عليكم، الصحة لاباس، وليداتكم والديكم لاباس. اليوم جمعة، جمعة مباركة، أصبحنا وأصبح الملك لله. شوفوا راني موجدة هذه هنايا. اليوم الجمعة غادي الأولى نديرها هي تبرد، و déjà ça y est كأي بيت جزائري شا عندنا، عندنا الطعام ولا طبق تقليدي، طعام رشتة رقاق، اي حاجة تقليدية نديروها نهار الجمعة. هنا راني موجده الطعام، راني déjà فورته التفويره الاولى، راني باغي نزيده الزوجة. راني موجده الدهان والسمن، هنا فايت البيضات. هنايا شوفوا عندي مرق احمر، هنايا شوفوا مرقه حمراء درتها غير بالدجاج، sauce rouge درتها بالدجاج حمص، راكم عارفين كاع، راكم تعرفوا ديروا. درتها هنا بالدجاج، هنا هذا دجاج ما درتش اللحم. وراني موجده كابويه من بعد نرميها فيها، déjà دروك نرميها ça y est باش طيب لي بنات. ها نرميها، نزيد له النار، دوك نغطيها ونخليها. وهنا عندي الزبيب، دوك نفوره في التفويره هذه الزوجة، نديره معاها ونفور وندهن ان شاء الله يا ربي. والله يرحم كاع امواتنا اليوم الجمعة، خاصة اللي ما عندهمش شكون اللي يرحم عليهم، الله يرحم من لا رحم له البنات. الله والاحياء ان شاء الله، الله يشد لنا فيهم ويطول في عمرهم، surtout الوالدين. الوالدين بلاصتهم عزيزه عزيزه بزاف، واللي عنده والديه مازالهم حيين ي profiter معاهم ويخرج كاع لا يكون غيضان وما يبين لهمش، خاطش الوالدين حساسين بزاف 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 بزاف، غير toujours يبين لهم غير الفرحة وغير نتهلو فيهم. شوفوا البنات هنا ça y est حليتها، غير انا مداري الزوج يعاوني، واليوم ما كانش، ما راهش هنا، راه يقضي في واحد الصوالح. هي قلت نديرها تبرد، حليتها دوك نزيد نسقدها البنات. ها شوفوا انا ما نعرفش كيما كيفاه هو يعرف، والله غالب ما راهش هنايا، سييت انا روحي معليش، ان شاء الله تخرج لنا حلوة برك. وهنايا دوك نكمل فطوري بنات، يا ربي عاوننا، راه الحمى بزاف كي راكم دايرين في ذا الحمان، الله المستعان، ان شاء الله ربي يعاوننا. وماذا بكم تكثروا التسبيح البنات في اي وقت، ماشي غير نهار الجمعة، يعاوننا التسبيح والاستغفار في هاد الدنيا، parce que هاد الدنيا صعيبة صعيبة بزاف، اللي toujours نعاونوا رواحنا بالتسبيح والاستغفار فيها باش ربي يعاوننا في ايامنا هادي، باش يعاوننا في اي حاجة ويصرف علينا البلاء يا ربي. شوفوا ça y est دوك ندير هذا الطعام يفور ان شاء الله، مازال راه حامي، يقدر يبرد شوية، نخليه يبرد شوية، كي يبرد مليح عاد باش نعاوده ويشرب الماء. عاودته غاية راه طري البنات، دوك ندهنه كي يكون معاود غاية ما يستحقش الدهن بزاف البنات. كاش افراح، كاش عروسات، كاش مناسبات، الله يكثر علينا الافراح ان شاء الله باش نزهو. وانا شوفوا غصت معاكم نروح ندير هذا الدلاع يبرد باش يجيني نيشان مع الفطور، وك الجمعة تامر صلاة الجمعة باش نفطروا، مازال باقي لي الوقت. ان شاء الله يا رب. شوفوا راني قصيتهم هاد التقصاص هكا simple عادي، دوك ندخله يبرد ان شاء الله. مازال ما ذقتهش، راه حامي، ان شاء الله يخرج حلو. انا نموت على حاجة سموها الدلاع في الصيف، نبغيه كتر من العنب، كتر من البطيخ، كتر من السكريطو، كتر من كاع. الدلاع هو اللي نبغيه، هو الفاكهة المفضلة عندي في الصيف، نبغيه كتر من كاع، هو والخوخ، هادو زوج les fruits اللي نبغيهم. قطعته كيما هكا دوك ندخله يبرد، هادو ندير لهم papier film وهو تاني وندخلهم يبردوا. شيرات كلها خيره في داره، ماني عارفه خواتاتي كاع عندكم وكاع راكم تشرو، parce que راه الموسم تاعه، profitez كولو، هو مليح مليح صحيا، مليح مليح بزاف. profitez في الدلاع قبل لا يخرج، شاولا خيروا الحاجة مليحة. تخيروها باش وديروه يبرد قبل لا تاكلوه. ça y est البنات، هنا فار لي غادي ندهنه. هني دايرة هنا دهان وهذا سمن راه حامي، شوف راه يفور. فورت هذه الزوجة. دوك ندهنه غاية غاية، وني موجده من الزبيب دوك نديره فوقه، نزوقه بالزبيب، والبيضات ها هما واجدين، والخضره ها هي البنات. هنا عندي حمص ها هو، هذا دجاج مصدر، وهذه كابويه اللي يقولوا لها courgette، دوك تاني نديرها من الفوق. وهذا كرافس، انا نبغي الكرافس نموت عليه، حاجة كرافس معدنوس، هذو اصبر شوية بصح كرافس ومعدنوس يعجبوني بزاف في ماكلتهم. ندير بيدي راه حامي حامي، الله المستعان. اللهم اجرنا من نار جهنم. c'est bon بنات، شوف كيجا راه حامي، شنقولكم تأمنوش عقلكم، راه يفور. شوفوا يديا ولا واعر عمرين. هيا هكا انا نبغي حامي، نبغي الماكلة لا بغا الصيف، شنقولكم نبغيها حامية. غالب انا هكا كون ما ناكلش حاجة حامية، هات واحد شوية نخليها باش ندير ليها الوجه. الوجه حنا نقولوا له اللي هو بالزبيب، هنايا الزبيب نديرو به الوجه كيما هكا. وكان دوك كاين جهة غادي نبلعها، ولادي ما يبغوش الزبيب بزاف، ندير غير هكا، ندير غير كيما. شوفوا البنات هنا درت غير زبيب، ما كثرتش خاطر كاين في اما ولادي ما ياكلوش الزبيب ما يبغوش. هنايا شوفوا انا بغيت كرافس toujours نديره هنا من تحت، بعد نجبده هنا ناكله هنا. انا نموت على الكرافس والمعدنوس، هادو زوج نبغيهم. شوفوا البنات هنايا هادي courgette، ماذا به الواحد ياكل خضرة مليحة. هذا نديرو شوية حمص. خطرات من نكون دايرة حمص مكثره ما نديرش الزبيب، خطرات نديروه سفه، كل خطرات كي ندير بنات. هيا نصبو بالبيض تاني، نصبو بالبيضات منا هكا، نديرهم كيما هكا. voilà شوفوا ها هو الطبق تاعنا، ان شاء الله ياكلوه بالصحة. ça y est الطبق تاعنا هنايا وجدناه. شوفوا طعام، يقول لك طعام همه ولا كان، يقول لك الطعام همه ولا كان بالماء. البنات الطعام ما كانش كيفه، ويجي في كاع يديروه. كاين في واحد المناطق كيما حنا في الغرب نديروه même بالحوت، كاش نهار نسيه لكم بالحوت، ديروه بالدجاج باللحم غلمي بقري بالحوت. المهم شوفوا المرقه تاعنا هنا، درت la sauce rouge هنايا، شوفوا كي جات البنات ميدمه وشابه وزينه. شوفوا انا كطريتي ما نصفيهاش، نخلي البصل اللي فيها البنات. شوفوا هنايا غادي نسقي معاكم البنات. البنات ندوقو البلاصة وين مرقنا، ندوقو البلاصة هنايا. شوفوا البنات بسم الله. علام كما قلت لكم البنات باللي عندكم ديروه، عندكم حوت ديروه، عندكم دجاج ديروه، عندكم بقري ديروه، ما تعزوش. العزج ماشي مليح، كي غير تنوضي تبداي تقضي في صوالحك ربي يدير لك البركة ويجي بنين وزين، وديروا لوليداتكم فرحوهم. قريب المغرب جات عندي حبيبتي، هودنا la plage هنايا، كانت magnifique la plage والغاشي تعرفوا متأمنوش عقلكم، تبارك الله الناس كاع برا، كاع تفوج، كاع فرحانة في la plage. وهنايا ça y est السمش ça y est غربت، هنايا راه الغروب، فات الغروب عاد راه فايت، هنا راه المغرب راهي. هي قعدنا غير شوية، ما دينا والو معانا، ما دينا غير des serviettes pour les enfants هيا و un jus والماء، هذا ما دينا وما شربناهوش parce que ما قعدناش، قعدنا غير من المغرب قريب العشاء طلعنا. بصح c'était magnifique، لا سمش لا والو. هذا هو le moment انا اللي يعجبني بزاف بزاف في la plage، من يكون كيما هكا تكون الحياة علامة علامة، زعما كاينه tu profites، ما تحرسمش ما والو، tu profites. وهنايا كي جينا حنايا كانت تبان la plage، بداو بشوية بشوية يطلعوا، كاع طلعوا بقاو غير وحدين شوية. احنا on a bien profité، زعما كاينه واحد التبحيره شنقول لكم مع ولاد حبيبتي يلعبوا عجبهم الحال، عامو واحد العومه شنقول لكم، وقعدوا معايا ما عندكم وين تروحوا parce que غادي ندخلكم في اعماق البحر، غادي تدو معايا غطسه ولا زوج ولا ما حسبتهمش شحال. قعدوا معايا خواتاتي ودوك تستمتعوا ان شاء الله. و surtout هذه نهديها اللي بسم الله، ها هي الغطسه الاولى غادي نغطسوا مع بعض. هذه نهديها هاد الغطسه صحاب الصحراء اللي مازال ما بحروش وما غطسوش وما دخلوش وما ما عاموش، ما حطوش كرعيهم في البحر، غادي نهديها لكم بسم الله. ايا ها الغطسه الاولى، راكم في وسط الماء، راكم الداخل، راكم في اعماق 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 البحر. هذه نهديها لكاع اللي مازال ما راحوش البحر، وان شاء الله يا ربي يروحوا ويستمتعوا. وما كانش كيما en famille، surtout اللي يروح en famille ويبحر ويستمتع. profitez في حياتكم واللي يكونوا خواتاتي cotisés في رحبه ويكروا حدا بعضهم بعض des bungalows، يستمتعوا في حياتهم ويدوا معاهم والديهم لكان والديهم حيين باش يستمتعوا تاني هم، parce que يبقاو غير les bons souvenirs. ماذا به الواحد il profite les bons moments، les bonnes occasions اللي يفرحوه اللي يعيش فيهم. والصيف يعجب. اللي وصلت معايا حتى لهنا ما تنساش دير لي j'aime، abonner باش القناة يشوفها عدد كبير من المتتبعين الزينين كيما نتوما. شوفوا خواتاتي والله لا القناة هي مهوده بزاف بزاف، شوفوا les abonnés هم مهودين والقناة هي مهوده، غير باش نوصل عدد كبير من المتابعين كيفكم حلوين ونتعرف عليهم ويتعرفوا عليا. بنات هيا واللي بحرت بصحتها وما ماشي تقول ça y est هذه التبحيره التالية، ما تحسيش ربي يجيب ويجيب الرزق وتعاودوا تولوا و profitez. مادام الواحد ينجم ي profiter، واللي البحر حداه ما يقول ça y est راني شبعان، لا يروح مع في برد الحال. هنا شوفوا ça y est غير راهي تبان لكم هكا، هنا هي الظلمة غير بالفلاش راهي تبان كيما هكا. اليوم درت لكم تشبيكه في الليل، المرة الجاية ان شاء الله يا ربي نديرها لكم في النهار وندير لكم غوصات في اعماق البحر ان شاء الله، في ال fond ندخلوا في ال fond ان شاء الله يا ربي. الله يطول في العمر وبسلامه خواتاتي، وتهلوا في روحكم وماذا بكم استمتعوا في هاد les vacances غير بحاجة قليله، وخرجوا واستمتعوا ودوا وليداتكم وزهوهم. ملتقانا الفيديو القادم، بسلامه.